الله معكم أحبائي، نعود إلى آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا. مسؤول أوكراني رفيع يقول بشكل صريح: نريد أن نضاعف الضغط على روسيا وننهك قدراتها، لكننا بحاجة إلى التمويل. هذه الجملة تلخص المرحلة الحالية من الحرب بشكل كامل. أوكرانيا لا تطلب أن تنجو فحسب، بل تطلب أن تحكم السيطرة على مسار المعركة، وتعتقد أن أمامها نافذة زمنية محدودة لا يمكن تفويتها. أوكرانيا طلبت 20 مليار دولار. ما الذي يحاولون فعله؟ في 18 من يونيو الجاري ستجتمع مجموعة رامشتاين، وهي التحالف الدولي الذي يدعم أوكرانيا عسكريا، وكييف ستضع على الطاولة طلبا واحدا فقط: 20 مليار دولار إضافية، لكن ليس على شكل شيك واحد. الخطة الأوكرانية تقضي بأن تساهم كل دولة داعمة ما بين مليار و6 مليارات دولار، إما كمساعدة مباشرة أو كقروض ميسرة. والمال ليس للإنفاق العشوائي. كييف تقول أنها تعرف تماما أين سيذهب كل دولار: أنظمة الدفاع الجوي كقول للتصدي للضربات الروسية، طائرات مسيرة وذخائر لمواصلة العمليات على العمق الروسي، وأيضا يكون قول شبكات وأمور متعلقة بالحرب الإلكترونية. وطبعا الضغط أكثر فأكثر وعبر زيادة الإنتاج العسكري المحلي لتقليل الاعتماد على الدعم الخارجي على المدى البعيد. فيما يتعلق بهذا الطلب، هذا اعتبره البعض ليس طلب بقاء، هذا اعتبره البعض مخطط لاستنزاف القدرات الروسية بشكل منهجي. أما فيما يتعلق بالأرقام، يضع الأرقام في سياقها الحقيقي. ميزانية الدفاع الأوكرانية لعام 2025 تبلغ نحو 85 مليار يورو، وأوكرانيا تنفق ما يقارب من 40% من ناتجها المحلي الإجمالي على المجهود العسكري، وهذه نسبة غير مسبوقة. وبالتالي حلفاء أوكرانيا تعهدوا بالفعل بتقديم نحو 38 مليار دولار من المساعدات العسكرية هذا العام، وإذا أضيف إليها 20 مليار جديدة فإن مجموع الدعم سيقترب من 60 مليار دولار في عام واحد فقط. هذه ليست مجرد حرب ميدانية، هذا استثمار استراتيجي على مستوى تحالف كبير بأكمله. والسؤال الحقيقي: هل سيستمر هذا الدعم؟ فيما يتعلق بالأمر، أوكرانيا تراها نافذة، فرصة. أوكرانيا لا تطلب هذه الأموال لمجرد الاستمرار في الحرب، بل لأنها ترى فرصة استراتيجية نادرة لإرباك القدرات الروسية وتحقيق تفوق ميداني واضح. هكذا يعتبرون. خلال الأشهر الأخيرة كثفت كييف عملياتها باستخدام الطائرات المسيرة والصواريخ بشكل لم يسبق له مثيل: هجمات على الخطوط أمامية، وضربات على مراكز الإمداد، واستهداف لبعض المنشآت داخل الأراضي الروسية. زيلينسكي أكد أن المسيرات الأوكرانية باتت قادرة على الوصول إلى مئات الكيلومترات داخل روسيا، وموسكو بدأت يقول أنها تشعر بثقل هذه العمليات. واعتبروا أن طلب بوتين بتعزيز منظومات الدفاع الجوي الروسية للتصدي لهذه الهجمات المتصاعدة اعتبره الأوكران أنه نجاح بالنسبة لهم. وبالتالي اليوم أحبائي، ماذا تقول موسكو؟ موسكو تحدثت وقالت، المتحدث باسم الخارجية الروسية، ووصفت الطلب الأوكراني بأنه نموذج على ما أسمته الإضرار السياسي بالنفس، مستندة إلى أن كييف تكرر المطالبة بالأموال دون تحقيق نتائج حاسمة من وجهة النظر الروسية، وبالتالي اعتبروها علامة ضعف لا قوة. وفيما يتعلق أيضا بموضوع 18 من يونيو، الجميع ينتظر يمكن قول هذا اللقاء الكبير في رامشتاين. هناك عدة سيناريوهات، من بينها إما يوافق حلفاء أوكرانيا على الحزمة أو جزء كبير منها، وفي هذه الحالة سنشهد تصعيدا ملحوظا في العمليات الأوكرانية لاحقا، في حين بعد أن تصل هذه المساعدات وإلى آخره. والسيناريو الثاني هو أن تتعثر الموافقة أو يتأخر التمويل، وهنا قد تجد أوكرانيا نفسها في موقف أضعف في أي جولة مفاوضات مستقبلية، وأيضا ربما قد يؤثر ذلك على الميدان، لا أحد يعلم. فيما يتعلق بهذا الأمر ككل أحبائي، هذا ليس مجرد اجتماع عسكري، إنه لحظة مفصلية في مسار الصراع بأكمله، وبالتالي علينا الانتظار إلى أين ستؤول الأمور. أحبائي، شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.